السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبالصلاة والسلام على سيدنا محمد. صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب وتقضى بها الحوائج وتنال بها الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. نبدأ هذه الحلقة من سلسلة رحلتي مع الشفاء من هوس نتف الشعر. واش عارفين علاش قررت نشارك هذه السلسلة؟ حيث من خلال البحث ديالي ومن خلال الرحلة اللي درت مع راسي اكتشفت أن الناس اللي كيعانيوا من عادة نتف الشعر ماشي فقط محتاجين باش يتكلموا ويعاودوا على قصتهم فقط، ولكن محتاجين يعرفوا كيفاش يتشافاو من هاد العادة بكل بساطة وبكل رحمة وبلا حكم. بغيت نوصل صوتي لكل قلب حاسس أنه ضايع وما باقيش عارف منين يبدأ. بغيت نقول لهم راه كل شيء ممكن وراه كاين الطريق، وغنمشي معاكم خطوة بخطوة. أنا سهيلة، وهذا الصوت خارج من قلبي موجه لأي واحد أو وحدة كيعاني في صمت مع عادة كيخبيها وكيبقى يقول علاش أنا هنا باش نحكي تجربتي مع عادة اسمها نتف الشعر، ولكن القصة أعمق من مجرد شعر. هي رحلة نحو الجرح ثم نحو النور. وإذا كنتي أم أو أب وكتشوف ولدك صغير أو كبير كيعاني من هذه العادة، بغيت نقول لك من قلبي راه ماشي عيب، ماشي ضعف، وماشي عار، بل هي نداء داخلي. ألم ملقاش شكون يحتويه فخرج في سلوك غريب ولكن مفهوم. أنا كنت كنظن أن البداية كانت في واحد اللحظة معينة من اللي بديت كنتف شعري، ولكن مع الوقت تفكرت أن القصة بدات من قبل من الشعر. قبل ما نبدا نتف شعري كنت كنقلب على راحتي في المسطرات والجوايات ديال الستيلوات، مثلا بحال هكا شي حاجه بحال اللي كتكون قاصحه، مثلا بحال المسطره، بحال هذا اللي كنحس بها كتهرس. ولكن وكنت كنجمعهم وكنهرسهم وكنضغط عليهم وكنسردهم، كان الجسد ديالي كيغوت بلغه ما كنتش فاهمها. كنت كنحاول نكسر شي حاجه باش ما نكسرش انا من الداخل، وكانت ديك الراحه الغريبه اللي كنت كنحس بها في هذاك السلوك. ولكن من بعد كان الصمت، الندم والوحده، وبلا ما نحس دخلت الشعر في هذه الحلقه، ولا هو داك الشيء اللي كنرتاح معاه، اللي كيسكت لي الداخل، اللي كنعبر به بلا ما نهضر. ومنه بدات عادة نتف الشعر. ولكن الحقيقة راه ماشي الشعر اللي كان المشكلة، كان مجرد باب صغير كيوريني الألم الكبير اللي داخلي. وإلا كنتي كتعيش أو كتعيشي هاد الشي، بغيتك تعرف انت ماشي بوحدك، راه بدايتك ماشي نهايتك. وكل ألم بدا بصوت يمكن نسمعوه ونفهموه، وغادي تكتشف مع الوقت أن هاد العادة اللي كانت كتوجهك كان وراها كنز مخبي، ولكن حنا ما كانوش عيوننا مفتوحة عليه. وبهذا الوعي كيبدا التحول، وكيبدا الشفاء بشوية بشوية وبلطف مع النفس. بغيت نوه لواحد الحاجة صغيرة لكاع الناس اللي كيسمعوني دابا. الشفاء ماشي ديما كيجي على يد طبيب أو مختص. مزيان الإنسان اللي يحس براسو أنه في شي حاجة ماشي طبيعية يمشي عند طبيب مختص ويسول إلا كان عنده الإمكانية. ولكن يقدر هذا الشفاء هذا ممكن يكون يعني في كلمة صادقة جات في وقت كنتي محتاجها، ولا في رسالة، ولا في حضن، ولا من شخص بسيط ما عندوش شهادات ولكن عنده قلب فيه نور. فما تحقرش يعني حتى واحد، وما تحقرش يعني حتى شي لحظة. يمكن صوتي اليوم
يكون واحد من هاد اللحظات. بغيت نختم هاد الحلقة هادي، وخا هي حلقة صغيرة، كنتمنى انها تكون يعني فيها شي حاجة غنية اللي تقدر تفيدكم. بغيت نختمها بواحد السؤال: شنو هي اول حاجة كنتي كديرها باش تهرب من الاحساس اللي ما فهمتيش؟ وإلا كنتي ام او اب، شنو كان اول احساس جاك ملي شفتي ولدك او بنتك كيتصرف بهذه الطريقة؟ احكي لي في التعليقات، يمكن صوته يكون هو الدفء اللي غيواسي شي قلب آخر.